الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ربنا آتنا في الدنيا حسنة اللهم إنك عفو ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة لا إله إلا أنت اللهم اغفر جميع یا رب ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما الہ العالمین ہمیں نیکی کی توفیق عطا فرما ہمیں برائی سے بچنے کی توفیق عطا فرما اے الہ العالمین ہمارے خطا کو معاف فرما اے الہ العالمین ہم گناہ گار ہیں سیاہ کار ہیں بس تیرے اپنی رحمت سے اپنے فضل سے ہم سب کو معاف فرما جتنے بھی طواف کرنے والے ہیں سب کے اوپر رحم فرما اے الہ العالمین اپنے گھر کا ادب و احترام نصیب فرما اپنے ادب و احترام نصیب فرما اپنے گھر کا ادب و احترام نصیب فرما اے الہ العالمین ہزارہ غلطیاں ہو جاتے ہیں ادھر بھی اپنی رحمت سے معاف فرما ہم سب توبہ کرتے ہیں ہمارے توبہ قبول فرما الہ العالمین دنیا اور آخرت کی رسوائی سے معاف فرما اے الہ العالمین دنیا اور آخرت کی ناکامیوں سے معاف فرما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم اكفنا بحلالك وعن حرامك ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد اللهم لك الحمد ولك الشكر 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 ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين مولا مانگنے کا طریقہ نہیں آتا بن مانگ عطا فرما جو ہمیں ضرورت ہے الہ العالمین وہ عطا فرما الہ العالمین جو دنیا میں ضرورت ہے وہ عطا فرما جو آخرت میں ہمیں ضرورت ہے الہ العالمین وہ بھی عطا فرما الہ العالمین ہمارے دعا قبول فرما مولا ہمارے دعا قبول فرما مولا ہمارے دعا قبول فرما الہ العالمین اپنے گھر کے صدقے سے ہم سارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء إنك سميع مجيب يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات اكفنا بحلالك وعن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا حنان يا منان يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث برحمتك أستغيث برحمتك نستعين اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إن الله غفور إن الله غفور بالعباد. ربنا تقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي. ربنا اغفر لي ولوالدي. ربنا اغفر لي ولوالدي والمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي والمؤمنين يوم يقوم ربنا اغفر لي ولوالدي. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا اله الا انت سبحانك أعوذ بك من الشر. اللهم لك الحمد ولك الشكر. اللهم لك الحمد ولك الشكر. اللهم لك الحمد ولك الشكر. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم الوكيل.